هذه عقيدتنا. قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. والإصلاح نهج شرعي يقام بين الناس، تحفظ به الأنفس والأموال والأعراض، ويصان من التفكك والتشرذم. وبالصلح تكسب المودات، وتهدأ الفتن وتزول، وتعمر البيوت، ويتلاشى الخلاف والنزاع. ويكفي أن الله تبارك وتعالى أمر به، فقال سبحانه: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. قال ابن مسعود رضي الله عنه: أن يطاع فلا يعصى، وأن يذكر فلا ينسى سبحانه. والإصلاح أمره عظيم بين الأفراد، وبين القبائل، وبين الطوائف المتنازعة المتناحرة على الخير والحق. قال تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. فرغب سبحانه وتعالى في الإصلاح بين المقتتلين، وبالإصلاح بين المتشاحنين. فالشريعة جاءت بالإصلاح في كل شؤون الناس، حتى فيما يحصل بين الزوج وزوجته من خلاف، فيسعى أهل الخير إلى لم الشمل حتى لا ينقطع هذا العقد الثمين وتتشتت الأسر. قال سبحانه وتعالى: فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. وكذلك يشرع إذا حصل أو خافت المرأة من بعلها النشوز أو الإعراض، فعلى ذلك أيضا كما قال سبحانه: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلح بينهما صلحا، والصلح خير. والإصلاح في الحقوق والوصايا، ولا يقع الظلم بين الأطراف، كما قال سبحانه: فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهما فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. ووعد سبحانه بأن من يقوم بهذا الأمر العظيم الأجر العظيم، كما قال سبحانه: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. من يفعل الصلح مخلصا لوجه الله تبارك وتعالى، ساعيا في الإصلاح بين الناس، قاطعا لمادة الفتن، فإن الله تبارك وتعالى قال: فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ولعظم فضل الإصلاح فقد ألف الإمام البخاري صاحب الصحيح إمام أهل الحديث رحمه الله في كتابه الصحيح باب ما جاء في الإصلاح بين الناس، وألف فيه كتاب الصلح. قال سبحانه: لا خير في كثير من نجواهم. وبوب على هذا باب ما جاء في الإصلاح بين الناس، وذكر رحمه الله خروج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في جمع مع أصحابه كما في الصحيحين من حديث سهل بن سعد أن أناسا من بني عمرو بن عوف كان بينهم شر، وفي رواية شيء، فخرج إليهم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في نفر من أصحابه يصلح بينهم. وفي رواية أن أهل قبى اقتتلوا حتى تراموا بالحجارة، فأخبر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بذلك، فقال عليه الصلاة والسلام: اذهبوا بنا نصلح بينهم.
وقد ذكر الله تبارك وتعالى في آيات كثيرة فضل الصلح والإصلاح، فقال سبحانه: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. يعني لا خير في كثير من كلام الناس في النجوى إلا من تناجى بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، فهذه النجوى طيبة. وفي الصحيحين من حديث أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنها قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. والحديث في الصحيحين. وفي مسلم: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس إلا في هذه الثلاثة، تعني الحرب والإصلاح بين الناس وحديث الرجل إلى امرأته. فقد رخص في هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وفي سنن أبي داود وجامع الإمام الترمذي رحمه الله ومسند الإمام أحمد من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصلاة؟ قال: قلنا بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، وفساد ذات البين هي الحالقة. انظر إلى هذا الأمر العظيم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصلاة؟ فهذا يعود نفعها إلى القائم بها. أما الإصلاح بين الناس فتحقن به الدماء ويجمع بين المتخاصمين ويؤلف بين قلوبهم، وفي هذا مقصد عظيم من مقاصد الشريعة جاء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لهذا الأمر. وفي رواية بعد إصلاح ذات البين قال: فساد ذات البين هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكنها تحلق الدين. وحث سبحانه بعد أمر بتقواه بالإصلاح لما فيه من الأجر العظيم. قال سبحانه: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، فأمر بتقواه سبحانه وتعالى، وهي أن يجعل الإنسان بينه وبين ما يتقيه وقاية. ثم أمر بطاعته وطاعة رسوله، ثم قال: إن كنتم مؤمنين. ووعد سبحانه بالمصلحين الأجر العظيم. قال: فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذي يصلح بين الناس في هذه الدنيا لا خوف عليه. قال: وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال سبحانه: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. هذا الأمر من الله تبارك وتعالى في قوله: والصلح خير إخبار. وإنما المؤمنون إخوة، فطلب من المؤمنين عباد الله الموحدين أن يسعوا في الإصلاح بين إخوانهم فيما يحصل بينهم من شجار أو خلاف. يسعى المصلحون إلى إصلاح هذا الخلاف ورأب الصدع ونزع الخلاف والشقاق الذي نهى الله تبارك وتعالى عنه: فتفشلوا وتذهب ريحكم واتقوا الله. فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن مثل هذا. وأن الصلح الذي تسكن إليه النفوس ويزول به الخلاف
خير على الإطلاق، أو خير من الفرقة أو من الخصوم. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام: يصبح على كل سلام من أحدكم صدقة، كل مفصل من عظامك عليه صدقة، تصلح بين الاثنين في الرواية وهذا الشاهد: تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل على دابته فتحمله عليها صدقة. فالعدل بين الاثنين يعني الصلح بين الاثنين صدقة. وفي آخر الحديث قال: فتكف شرك على الناس فإنها صدقة منك على نفسك. وقد أمر موسى هارون بالإصلاح، فقال سبحانه وتعالى: وقال موسى لأخيه هارون: اخلفني في قومي وأصلح. اخلفني ثم أصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. فأمره بأمر عظيم وهو الصلح، وأعظم دعوة هي دعوة الإصلاح، دعوة إلى التوحيد ونبذ الشرك ومحاربة البدع بجميع أوصافها، ونهاه عن اتباع سبيل المفسدين. والأنبياء جاءوا مصلحين ناصحين إلى أقوامهم، وفي العقائد وفي غير ذلك. قال شعيب: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، يعني ليس لي مقصود سوى الإصلاح وإخراجكم مما أنتم فيه، وليس لي مآرب خاصة، وما توفيقي إلا بالله. يعني ما يحصل لي من توفيق فإنما هو بسبب توفيق الله تبارك وتعالى لي، عليه توكلت وإليه أنيب. وقد ذكر الحافظ ابن جرير رحمه الله في تفسير قول الله تعالى: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. قال: من شفع شفاعة حسنة لصلح بين اثنين استوجب الأجر. وهذا أمر عظيم في الإصلاح وفي الخير، أن الإنسان يؤجر بين الإصلاح بين المتخاصمين، فإنها سبيل الأنبياء كما تقدم في الأحاديث، في حديث أبي هريرة، في حديث سهل بن سعد الصحيحين، أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج مع أصحابه ليصلح بين أهل قبى قد تراموا بالحجارة. وما من خطوة أحب إلى الله، كما قال الأوزاعي رحمه الله: ما خطوة أحب إلى الله من خطوة من إصلاح ذات البين، ومن أصلح بين اثنين كتب الله له براءة من النار. هذا الأمر العظيم والخير الجسيم الذي يترتب على الصلح والإصلاح بين الناس لا يزهد فيه إلا من لم يوفق بفعل الخير، وإلا فالمصلحون من أتباع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام جاءوا دعاة إلى التوحيد، مصلحين مرشدين أقوامهم إلى هذا الأمر العظيم، وإلى ترك النزاعات التي تسبب الخلاف والشر. والصلح لا يكون إلا على ما وافق الشرع، فإن خالف الشرع فهو مردود. قال سبحانه: أو أخرج البخاري في صحيحه في كتاب الصلح: باب إذا اصطلحوا على صلح أو صلح جور فالصلح مردود. وذكر حديث أبي هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد
قال: جاء أعرابي فقال: يا رسول الله اقضي بيننا بكتاب الله. فقام الخصم فقال: صدق يا رسول الله، اقضي بيننا بكتاب الله. فقال: نعم، إن ابني كان عسيفا على هذا، يعني عامل عند هذا، فزنى بامرأته، فقالوا لي: على ابنك الرجم. قال: ففديت ابني منه ب100 من الغنم ووليدة. ثم سألت أهل العلم فقالوا: إنما على ابنك جلد 100 وتغريب عام. فقال: أما الوليدة والغنم فرد عليك، وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام، وأما أنت يا أنيس فاغدوا إلى امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها. الشاهد أنه عندما لم يوفقوا إلى الحكم الصحيح صار حكمهم مردودا، وأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأرشده إلى الحكم الصحيح، أن ابنه عليه جلد 100 وتغريب عام. ويجوز كتابة الصلح بين المتخاصمين إذا احتيج إلى ذلك. قال البخاري رحمه الله في كتاب الصلح: باب كيف يكتب هذا ما صالح فلان ابن فلان فلان ابن فلان، وإن لم ينسبه إلى قبيلته أو إلى نسبه. ويجوز الصلح أيضا مع الكفار. قال البخاري: باب الصلح مع المشركين. وقال عوف بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ثم تكون هدنة بينكم وبين بني الأصفر. وأخرج حديث البراء قال: صالح النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم المشركين يوم الحديبية في 3 أشياء. ومما يدل على ذلك أيضا حديث سهيل بن أبي حثمة عندما قال: انطلقت أنا وعبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر وهو يومئذ صلح، يعني وكان صلح مع المشركين. وهذا هو الشاهد. والصلح بين الناس هذا الأمر العظيم لا يقوم به إلا من وفقه الله من أهل الخير والسادة من العلماء، كما جاء في صحيح الإمام البخاري رحمه الله عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم للحسن بن علي: إن ابني هذا سيد، ولعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين. وبالفعل قد حصل من الصلح الأمر العظيم، واجتمعت كلمة المسلمين، سمي عام الجماعة. قد يقع الصلح حتى بين من يكون بينهم مسائل دنيوية كالدين، ذلك لما جاء في صحيح الإمام البخاري رحمه الله أن كعب بن مالك رضي الله عنه أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا كان له عليه في عهد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في المسجد، فارتفعت أصواتهما حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم وهو في بيته، فنادى كعب فقال: يا كعب. فقال: لبيك يا رسول الله. في أدب الصحابة رضي الله عنهم وحسن الخطاب مع النبي صلى الله عليه وسلم، هذه التربية السلفية الصحيحة، لا التربية التي تشبه تربية الصوفية. لبيك يا رسول الله، فأشار إليه أن ضع شطر، يعني شطر المال أو شطر الدين. قال: قد فعلت يا رسول الله. فقال: قم فاقضه. في هذا الحديث أنه يجوز
للسلطان أو لولي الأمر أو للعالم أو للمصلح أن يدخل واسط بين المتخاصمين في مثل هذه الأمور. وقد جاء عن علي رضي الله عنه أنه قال: صدقة يحبها الله، وهل هي من أفضل الصدقات، إصلاح بين الناس إذا تفاسدوا، وتقارب بينهم إذا تباعدوا، فلا أفضل من هذا الأمر، فإن سلامة القلوب المؤمنين بعضهم على بعض والحرص على التأليف بينهم وترك الخلاف